السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو. اذا في هذا الفيديو غادي ندير لكم واحد لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال المستوى الفينيقي باش تزيدوا تضبطوا هذا الشابيتر. وبطبيعه الحال نتوما خاصكم تزيدوا ايفور من عندكم، تزيدوا تخدموا دي زيكزامان اخرين، وإلا شي حاجه حصلتوا فيها ولا ما عرفتوهاش ما عليكم الا تقولوها لي في الواتساب وانا نجاوبكم. وانا كنظن ان الا شفتوا هادو وفهمتوهم عن ظهر قلب ما كنظنش انكم ما تلقاو شي مشكل في لي زيكزام ديالو، حيت هو غير كيعاود، يعني ما كيعطيش داكشي مختلف، يعني كيعطي بحال تيديك تيل كيلي، يعني ما كاع كيعطيهم بلي شيفر. دونك ليكزارسيس كيقول قالك دون اون انتربريز لا دوموند اي دو، يعني لونتربريز دارت واحد الطلب ديال واحد لا كونتيتي، لا دوموند اي دو كوا اي دو 11250. اذا هنا عطاك لا كونتيتي كونسومي انيويل او لا كونتيتي ا كونسومي انيويل، يعني داك الكميه اللي غادي نكونسومي انيويلمون عطاها لك هو ديجا دوني هنايا، ما عطاكش ديك جونفيي فيفريي، ما عطاها لك نيشان. يعني قال لك دون اون انتربريز لا دوموند اي دو، يعني الشركه غادي تطلب واحد الكونتيتي ديال 11250، هذه كتسمى لا كونتيتي ا كونسومي انيويل، هي ديك الكميه اللي غنستهلكها في العام كامل. داكور، إذا قلنا برودوي باغ أون، هو قال لك اي دو 11 برودوي باغ أون يعني انيويل، يعني هاد لا كونتيتي راه انيويل من جونفيي جيسكا ديسمبر، يعني ديال عام. اذا هنا عرفت بانني هنا بما ان قال لك برودوي باغ أون يعني خدام على ان نو، يعني 12 موا، خدام من جونفيي جيسكا ديسمبر. اذا من بعد قال لك لو كو دو بوسيسيون اللي هو لو كو دو ستوكاج، le coût de possession est de quoi? Et de 5%. يعني عطاك لو طون دو كو دو بوسيسيون. شتي راه هاداك الشيء كيتعاود، يعني هاد الشيء عطيتو ديجا في التي دي حالو اي دو 5%. وجا فيرغول قالك لو كو دو باساسيون، لو كو دو باساسيون اي دو 100 درهم. إذا لو كو دو باساسيون ولا هو لو كو دو لونسومون عطاه لك 100 درهم باغ كوموند، يعني اشاك كوموند عندها واحد لوكو ديال 100 درهم. اذا لوكو انيتير فيرغول قالك عندي واحد لوكو انيتير ولا البري داشا، داك الثمن باش كنشري داك لا ماتيير باش كنفابريكي واحد لو برودوي. اذا لوكو انيتير ولا البري انيتير يعني البري داشا، لوكو انيتير داشا اي دو، يعني فريمون داكشي ساهل، اي دو 500 درهم. هذا غتعطى اكزامان جو بونس ديال 2013 ديال المستوى الفينيقي. اذا السؤال الاول قال لك كالكولي، هادو بعدا دائما كل عام كيتحطوا باش نكونوا متفقين وفي النورمال، يعني هادو ضبطوهم مزيان كل عام كيتحطوا. كالكولي لا كونتيتي اوبتيمال ا كوموندي، كونتيتي اوبتيمال ا كوموندي. السؤال الثاني قال كالكولي لو نومبر دو كوموند، calculer la cadence optimale ولا le nombre de commandes. السؤال الثالث قال calculer le coût de possession، يعني غير في تي دي جمعهم نيشان دار calculer le coût d'approvisionnement، هنا يفرقهم لك عاد باش يقول لك اعطيني لو كود ابروفيزيونمون، على حسب كل مره واش كيدير. كاين مره اللي كيجمعهم في سؤال، كاين مره اللي كيفرقهم باش كيعطيك النقاط بزاف. ملي كيكون يعني ليكزارسيس غير هو معطي عليه 20 بوان كيفرقهم لك باش كتاخذ النقاط بزاف، وكيساعدك نورمالمون هو ملي كيعطيك هادو مفرقين راه كيساعدك باش تجمع النقاط، باش واخا ما تجاوبش على دوك لي طابلو تجيب المونسيون، يعني او مون تجيب ديك 12 13 ديالك. هو ظريف. إذا calculer le coût de quoi؟ ثالثا le coût de possession، يعني le coût de stockage. السؤال الرابع قال لك calculer le coût de passation، calculer le coût de passation. السؤال الخامس calculer le coût de gestion des stocks، لو كو شتي هما فرقهم لك
لو كو دو جيستيون دي ستوك هذا كان عليه 12 نقطه، حيت هنا كانوا كيتعطاو في شحال هادي دوز اكزرسيس، كنعطى هذا عليه 12 نقطه واكزرسيس ديال لو بيدجي دو برودكسيون عليه 8 نقاط هي 20 نقطه. دابا دايوغ ولا كيعطيها هذا لو بيدجي عليها 20 نقطه. اذا كالكولي لو كو دو جيستيون دي ستوك. والسؤال السادس والاخير قال كالكولي لو كو دابروفيزيونمون. يقدر هاد ليكزارسيس نيت يزيدكم فيه لو ديلي دابروفيزيونمون، يعطيها لكم دوني مثلا 2 موا، يجي يعطيكم لو ستوك انيسيال دوني مثلا 200، ويعطيك لا مارج دو سيكوريتي. اذا الا عطاك هادو يقدر يزيدك السؤال السابع والثامن هو ايطابير لو بروغرام دابروفيزيونمون بالنسبه لو ديلي ريغوليير ولا البيريود ريغوليير، يعني لو ديلي ديال كوموند كونستون، وبالنسبه لو كا ديال كونتيتي كونستانت. هنا ما قالهمش، يعني نيشان عطا غير هاد الاسئله فقط. اذا غادي ندير لا ريبونس ديال ليكزارسيس ديالي. اذا انا شنو عندي في لي دوني؟ قالك دون زين اونتربريز اي دو 11200 برودوي بار ان، يعني عندي واحد لا دوموند ديال 11200. اذا لا كونتيتي ا كونسومي انويل غران كو هي 11250. عندي لو طو ديال لو كو دو بوسيسيون معطيوه 5%. عندي لو كو دو لونسومون ولا لو كو دو باساسيون هي 100 درهم دوني بار كوموند. عندي لو كو يونيتير ولا البري داشا هو 500. اذا انطلاقا من هاد لي دوني غادي نجاوب على الاسئله. اذا غادي نحاول نجاوب على لي كيستيون. اذا السؤال الاول طبيعه الحال كتبوا ليكزارسيس باش تعرفوا ملي كنجيب هاد لي دوني. اذا السؤال الاول شنو هو لو نو هو لا كونتيتي اوبتيمال ا كوموندي اللي هو لو ايكونوميك كي ولا كي ايطوال هي لا راسين. دونك هادشي دابا درناه في داك لي فيديو ما بقاش صعيب. سي ال على سي اس. دابا هي نورمالمون غنوريكم طريقه الجواب، يعني كتجي كدير افيك كتقول له كي شنو هي لا كونتيتي ا كونسومي انويل. سي ال هي لو كو دو لونسومون والسي اس هي لو كو دو ستوكاج، يعني كتعطيه الاسماء. في اتونسيون راه كينقص مسيو الفينيقي بزاف د النقاط على هاد البلان. دونك ضروري ديروا الاسم ديال كل حاجه. راني درتها في الاول دابا باش ما نضيعش الوقت، راه درتها في داك التي دي، دونك بلا ما نعاودها هنايا. هنا نيشان نعوض. اذا كتجي كدير لا راسين جوج فوا 11250 فوا لو كو دو لونسومون 100 على لو كو دو ستوكاج كنقبض داك البري داشا اللي هو 500 بارابور داك لو طو، يعني لو طو اللي عطاك 5% بارابور 500. اذا شحال تعطيه؟ يعني لا كونتيتي 300 درهم. 300 درهم. هذا السؤال الاول. السؤال الثاني بغيت لو نومبر دو كوموند ولا لا كادونس اوبتيمال. اذا اون شنو هي غران تين؟ هي غران كو sur petit q. إذا il y a 11250 sur 300, ça fait que quoi? Ou là ce qui donne 37,5. هي 37 ونص. ou bien يمكن لي ندير هاد العلاقة ديال غرانتين هي لا راسين ديال اش؟ ديال كيو سي اس على 2 سي ال. كيو سي اس على 2 فوا سي ال اللي هي لا راسين ديال 11250 هي لا كونتيتي اللي كنستهلك في العام كامل. كنضربها في لو كو دو ستوكاج اللي هو 500 في 5%، كنقسمها على 2% كتعطيني نفس لي شيفر 37 ونص. السؤال الثالث ثانية قال لك عطيني دو كوا لو كو دو ستوكاج. السؤال الثالث هو لو كو دو ستوكاج. اذا اون شنو هو لو كو دو ستوكاج اللي هو لو كو دو بوسيسيون اللي هو لو كو دو بوسيسيون. اذا لو كو دو ستوكاج اللي هو لو كو دو بوسيسيون ايت ايغال هو لو كو دو ستوكاج كنضربو في كي سور 2 ولا كي ايطوال كل بروف كي كيسميه. اذا اللي هو شنو كنقبط لو كو دو ستوكاج هو لو بري داشا 500 بارابور 5% اللي هو لو طو ديال لو كو دو ستوكاج ولا لو كو دو بوسيسيون. كنضربو في كي اللي لقيتها 300 على 2 شحال كتعطيني لو كو دو ستوكاج 3750. او كاينه علاقه اخرى يمكن لك تلقى بها لو كو دو ستوكاج. العلاقه الثانيه وهو انك كتقبط لو كو دو ستوكاج كتضربو في غران كو وتقسمو على 2 فوا ان. هذه علاقه كتقبط لو كو دو ستوكاج هو 500 في 5%، كتضربو في لو غران كي لا كونتيتي كونسومي انويل كتقسمو على 2 فوا لو نومبر دو كوموند ولا 2 فوا لا كادونس اوبتيمال اللي هو
500 في 5% يعني 0,05 fois 11250 sur 2 fois le nombre de commandes اللي لقيتها 37 اونص. داكوغ إذا يعني 37 اونص ça veut dire تقريبا 38 كوموند. يعني إلا بغيت هنا ندير لاغونديسمون سوبيريور يعني هي 38 كوموند بحال هادي ندير 38 كوموند مزيان. إذا هنايا شحال هادي تعطيني 3750 3750. دونك هذا السؤال الثالث. السؤال الرابع بغيت لو كو دو لونسومون. اذا قلنا لو كو دو لونسومون كنقبط لو كو دو لونسومون وكنضربو فاش كنضربو في لو نومبر دو كوموند يعني كنضربو في لا كادونس اوبتيمال. اذا لو كو دو لونسومون هو 100 الا ضربته في ان اللي هو 37 ونص غيعطي 3750. لاحظوا هنايا اوبليجي خاص يكون لو كو دو لونسومون كيساوي لو كو دو ستوكاج. هنا كتعرفوا راسك راك غادي مزيان. السؤال الخامس بغيت لو كو دو جيستيون. اذا لو كو دو جيستيون est égal هو لو كو دو لونسومون زائد لو كو دو ستوكاج. يعني هي 3750 زائد 3750 هي جوج في 3750 اللي هي شحال بطبيعة الحال 7500 غتعطيني 7500. كيبقى اخر سؤال اللي هو لو كو دابروفيزيونمون. هادشي راه حنا ديجا درنا في التي دي يعني غير كنعاودوه. هو لو كو داشا كنقبط لو كو داشا كنزيد عليه لو كو دو جيستيون دي ستوك لو كو دو جيستيون. اذا لو كو داشا كنقبط 11250 لا كونتيتي كنضربها في البري داشا. يعني الا شفتو انا داكشي غير كيتعاود المسيو فينيقي غير كيعاود. دونك كتقبط في البري هي 500 كتزيد عليها 7500 كتعطيك لو كو 36 كتعطيك لو شيفر عين في الكالكول انا محسبتهاش. دونك 11250 fois 500 est égal plus 7500. إذا تعطيني 5,632,000 5,632,500 وكنكون لقيت لو كو دابروفيزيونمون. وبهذا نكون ساليت شابيتر واحد اللي هي لو بيدجي دابروفيزيونمون اي دي ستوك. خدموا غير هاد تي دي وهاد ليكزارسيس كافي باش اي اكزارسيس تعطى المسؤول الفنيقي تعرفوا تجاوبوا عليه. الا شي حاجه حصلتوا فيها ولا ما عرفتوهاش بطبيعه الحال ما عليكم الا تسولوني وانا نجاوبكم. في الفيديو الماجي ان شاء الله في الحصه الجايه نحاول ندير لكم شابيتر 2 اللي هي لو بيدجي دو برودكسيون فيها 12 اكزارسيس يعني من التي دي ديالو بطبيعه الحال ما كيتغيرش اصلا كيغيرش هو لي تي دي. دونك غادي نخدم لكم ليكزارسيس الاول ونخدم لكم ليكزارسيس الثاني كافيين باش ندوز للشابيتر 3 وشكرا على التتبع.